أهلا فيكم في vlog جديد. اليوم بنشوف التخفيضات في هوم سنتر. اليوم هوم سنتر مسوي تخفيضات من 25 ل70%. طبعا منتجات هوم سنتر راقية وحلوة. الأطقم هذه عليها تخفيضات. الصحن الصغير اللي كان ب15 درهم صار ب9 دراهم. في منهم ألوان. والصحون من هذا النوع اللي كان ب12 درهم صار ب9 دراهم. وهذه كانت ب12 درهم صارت ب9 دراهم. وهذه من 19 درهم ل13 درهم. وهذا طبق التقديم كان ب69 درهم صار ب51 درهم. طبعا ال quality حلوة وتدوم. والصحون المستديرة الدائرية من 59 درهم ل44 درهم. وهذا الشكل حلو، كان ب9 دراهم وصار ب6 دراهم. والكبير من 12 درهم ل8 دراهم. وهذا من 59 درهم ل44 درهم. والصحون المزخرفة من 21 درهم ل16 درهم. وهذا كان ب21 درهم صار ب16 درهم. والكبير كان ب39 درهم صار ب29 درهم. طبعا في أشكال. وأطباق التقديم هذه كانت ب25 درهم وصارت ب19 درهم. وهذه من 39 درهم ل27 درهم. وفي الصحون المزخرفة بهذا الشكل. هذا الصحن كان ب9 دراهم وصار ب6. هذا كان ب15 وصار ب11. وهذا نفس الشيء. هذا صحن صغير كان ب9 دراهم وصار ب6 دراهم. وهذا كان ب12 وصار ب9. وهذا الأصغر كان ب5 وصار ب4. وهذا نفس السعر. وفي هذا الصحن الصغير كان ب9 وصار ب7. وفي ملعقة بنفس الزخرفة كانت ب5 وصارت ب4. وهذا ب12 درهم نفس الزخرفة، وهذا ب9 دراهم. الأصغر وصار ب5. والأطقم هذه حلوة للضيافة. هذا كان ب99 صار ب74، وهذا كان ب89 صار ب66. وهذا اللي في النص كان ب89 صار ب66. ينفع للحلويات والبسكويت والمكسرات. الصحن هذا كان ب49 صار ب36. طبعا ال quality حلوة. والأصغر كان ب29 وصار ب21. وهذا كان ب59 وصار ب44. الأطقم هذه أشكالها راقية بس أسعارها غالية وعليها تخفيض. الطقم هذا كان ب1699 وصار ب1274. والطقم هذا من 95 قطعة كان ب1299 وصار ب909. والطقم هذا ما عليه تخفيض ب699، فيه 57 قطعة. الطقم هذا فيه 47 قطعة، كان ب849 وصار ب636. وفي أنواع أرخص، هذا الطقم فيه 32 قطعة، كان ب429 وصار ب321. وهذا فيه 32 قطعة، كان ب349 صار ب261. وفي أطقم أصغر، الطقم هذا كان ب249 وصار ب186. والطقم هذا كان ب229 صار ب171. الطقم هذا كان ب229 وصار ب171، فيه 18 قطعة. وهذا فيه 20 قطعة ب149. وهذا فيه 20 قطعة ب200، كان ب279 وصار ب139. الطقم هذا حلو، لونه أبيض سادة، فيه 24 قطعة، كان بس ما عليه discount، ب299. quality حلو. القطعة هذه يبيعوها مفردة، لونها حلو. الأكواب هذه كان الكوب ب39 وصار ب29. الأكواب هالنوع كانت ب29 صارت ب21. والأكواب الصغيرة، أكواب ال Turkish coffee، كانت ب32 وصارت ب24. والصحون كانت ب25 وصارت ب19 الواحد. وفي منها الحجم الأكبر كان ب32 وصار ب24. والصحن هذا كان 99 وصار كان ب89 وصار ب66. وهذا كان ب99 وصار ب74. أكواب الإسبريسو ب99 درهم، فيها 6 قطع وشكلها مختلف. وطقم الإسبريسو هذا فيه 6 قطع ب129 درهم. أكواب الإسبريسو كانت ب99 وصارت ب74، 6 قطع. طقم أكواب الشاي لونه أبيض سادة، فيه 6 قطع مع الحامل ب99 درهم. الأكواب هذه مع الحامل كانت ب139 صارت ب83. الكاسات هذه كانت ب89 درهم وصارت ب62 درهم، فيها 6 قطع بهذا الشكل. طقم الكاسات هذا ب59 درهم. والطقم هذا ب49 درهم. طقم الكاسات هذا 6 قطع ب29 درهم. طقم الأكواب هذا كامل مع ال stand الحامل ب79 درهم. طقم الكاسات هذا كان ب49 وصار ب36، فيه 6 قطع وهذا شكله. طقم كاسات العصير الصغير ب45 درهم، فيه 6 قطع. والكبير ب59 درهم. طقم الكاسات المذهب، العلبة فيها 6 قطع، كان ب89 وصار ب66. طقم الكاسات هذا فيه 6 قطع، كان ب89 وصار ب66. وطقم الكاسات الفضي ب79 درهم. وطقم الكاسات هذا فيه 6 قطع، كان ب69 وصار ب51. وطقم الكاسات هذا كان ب89 وصار ب66 بهذا الشكل. أكواب القهوة العربية بالشكل هذا كان ب39 درهم وصار ب29 درهم، وفيه 6 قطع. والشكل هذا ب39 درهم. أكواب القهوة هذه ب49 درهم. طقم أكواب القهوة هذا فيه 12 حبة ب19 درهم. الدلال في منهم أشكال، واللي يسموها الترمس، كانت ب69 درهم صارت ب38 درهم. شكلها حلو. وهذه كانت ب59 درهم، صارت ب35 درهم. وهذا الشكل كان ب99 وصار ب64. والأشكال هذه لونها أسود سادة، كانت ب99 وصارت ب74. أطقم البوفيه اللي فيها شمع، الشكل هذا كبير ب149 درهم، والأكبر كان ب299 وصار ب224، والصغير ب79 درهم، والأصغر ب59 درهم، والشكل هذا ب159 درهم، والأصغر ب99 درهم. في شكل ثاني كان ب199 وصار ب99 درهم، وهذا ب199 درهم. الصحون هذه للضيافة، هذا النوع كان ب229 صار ب160، وهذا الشكل كان ب89 صار ب66، وهذا الشكل يدور ب249 درهم. الصحون هذه للمكسرات وللتقديم وللحلويات كانت ب29 درهم، صارت ب15 درهم. والشكل هذا كان ب21 درهم، صار ب16 درهم. وطقم الضيافة هذا ب79 درهم، والأصغر ب49 درهم. هذا صحن الكيك مع الغطا كان ب129 وصار ب77. وهذا الصحن بدون غطا ب129 وصار ب89. وهذا كان ب99 صار ب69. لونه حلو وينفع للضيوف. وصحن الكيك هذا الشكل ب129 وصار ب77. هذا الصحن اللي يدور كان ب69 صار ب51. هذه الصواني عندنا الصينية هذا الشكل ب39 درهم، وهذا الشكل ب27 درهم بعد التخفيض، وهذا الشكل ب49 درهم، والكبيرة ب69 درهم، والخشبية ب53 درهم بعد التخفيض. في منهم أشكال. هذه الصينية non slip، يعني ما تزحلق الكاسات، كانت ب35 وصارت ب21. قدور الجرانيت ب299 درهم، قدرين ومقلاة واحدة. طقم القدور هذا كان ب229 صار ب171، والطقم هذا ب129. هذا البوكس فيه مقلاتين وقدر ب79 درهم بهذا الشكل. وهذا الطقم ب69 درهم، فيه قدرين ومقلاة. هذا شكله. المقلاتين اللي نفس التيفال ب45 درهم، وبعد الخصم 39 درهم. والقدور هذه، هذا ب79 درهم، من داخل نفس ال stainless steel ومدور وحلو في الطبخ. والأكبر ب99 درهم. والمقلاة نفس النوعية ب69 درهم. المقلاة هذه كانت ب79 وصارت ب59، نوعيتها حلوة ومن داخل نفس stainless steel. والأصغر كان ب59 وصار ب44. وهذه المقلاة الجرانيت ب119 درهم. والمقلاة الجرانيت الأكبر كانت ب139 وصارت ب104. وهذه مقلاة البانكيك كانت ب129 وصارت ب96 درهم. طقم قدور الجرانيت ب399، وهذا شكلهم. سعرهم الأصلي كان 399. فيهم 4 قدور بأحجام مختلفة ومقلايتين. القدور هذه النوعية تنحط في الفرن بالشكل هذا ب149، وهذا ب139، بس طبعا ينحط بدون الغطا، وهذا ب199. قدور ال stainless steel هذا الشكل ب199، والأكبر 299، وهذا النوع 179، والمدور ب249، وهذا الشكل ب199. الغطا هذا ينباع منفرد ب39 درهم الكبير، والصغير ب29 درهم. هذه أطقم السكاكين مع الحامل. هذا الطقم فيه 5 قطع ب249 درهم بهذا الشكل. وهذا الطقم كان ب199 وصار ب149 بهذا الشكل. وطقم السكاكين هذا ب99 درهم بهذا الشكل. فيه 6 قطع. وطقم السكاكين هذا فيه 5 قطع ب99 درهم مع الحامل، لونه أسود وحلو. طقم السكاكين هذا ب149 درهم، شكله حلو في المطبخ. معالق الضيافة هذه كانت ب79 درهم وصارت ب59، فيها 4 قطع. طقم الملاعق والشوك كان ب179 وصار ب134، فيه 16 قطعة. طقم الملاعق الخشبية هذه كان ب15 درهم وصار ب11 درهم. طقم الملاعق السيليكون ب59 درهم، هذا شكلها، فيها 11 قطعة. وهذه أدوات المطبخ عليها تخفيض، هذه اللي تفرم الثوم كانت ب29 وصارت ب21. وهذه اللي تقشر الخضار كانت ب19 وصارت ب14. وهذه ال ice cream spoon كانت ب19 وصارت ب14. وهذه اللي تفتح العلب، علب الفاصوليا والفول، كانت ب35 وصارت ب26. وهذه الكماشة كانت ب21 وصارت ب16. والمصفى عندهم أحجام، هذا النوع كان ب17 وصار ب13، والأكبر ب19، والحجم الصغير كان ب29 وصار ب21. وبالنسبة للملاعق المعلقة هذه كانت ب21 وصارت ب16. وهذه كانت ب21 وصارت ب16. وهذه للمكرونة كانت ب21 وصارت ب16. وملعقة الشوربة كانت ب29 وصارت ب21. وهذه ال mashed potato كانت ب25 صارت ب19. وهذه كانت ب29 وصارت ب21. ألواح التقطيع الصغيرة كانت ب21 صارت ب16، فيها حبتين من داخل. ولوح التقطيع هذا الكبير كان ب49 وصار ب36. والشكل هذا كان ب49 وصار ب36. في لوح تقطيع عندهم صغير ب7 دراهم. العلب هذه ممكن تحطوا فيها الخضروات والفواكه في الثلاجة. العلبة هذه مقسومة نصين، كانت ب49 وصارت ب36. والعلبة هذه ب69. والنوع الأصغر كان ب35 وصار ب25. طبعا فيهم فتحات تهوية مثل ما انتم شايفين، ممكن تسكروها. وهذه علب حافظات الأكل كل الأحجام، فيها 17 حبة. ب17 درهم. علب الحفظ هذه بلاستيك، الحجم الكبير كان ب59 صار ب41، والصغير كان ب49 صار ب35. وهذا طقم الشاي والسكر كان ب199 وصار ب149، وهذا شكله. العلبة هذه تحطوا فيها tea bags، كانت ب35 درهم وصارت ب33 درهم مقسمة. وطقم علب حفظ البهارات كان ب249 وصار ب186. علبة الزيت هذه كانت ب23 درهم وصارت ب17 درهم. مصفى المكرونة والخضار ب15 درهم، وهذا النوع ب45 درهم. والنوع هذا ب39 درهم مع الغطا. ال dispenser كان ب69 وصار ب51. وطقم العصير هذا كان ب129 وصار ب96. فيه 2 dispenser وأكواب كاسات وحامل. حامل الصحون هذا ب7 دراهم بعد التخفيض. وحامل الصحون هذا stainless steel وفيه فوم ب55 وبعد التخفيض ب41. وهذا شكله. وحامل الصحون هذا بعد الغسيل ب74 درهم، كان ب99. وهذا حامل الصحون الثلاث أدوار ب149. حصيرة القدور الحارة كانت ب21 درهم، صارت ب16 درهم، في منها أشكال. هذا الشكل. إذا عجبكم الفيديو لا تنسوا تضغطوا على like و subscribe وجرس التنبيهات. يعطيكم العافية.